الخفاجي. اسمع لو اجيك لو تجي، تحية للخفاجي. الخفاجي تعال الخفاجي، لو اجيك لو تجي صدقني يا الخفاجي. تعال ابو سيف، يعني العقيد ابو سيف من ذنون جبوري، سالم الحسين ولد العباس، يعني العقيد ابو سعد ابو سيف، ملازم ليث، ملازم علي. شيلو كاسر وذنا ولقيتو دبشه جواله، ايهم ذبحنا بالغمازات ومخدود وشاير رصعات. انا احبك علاوي وصدقني بحبك موات، مع الشيخ ضحيهم. اولا ضحية الغالي اخو الفنان عباس السبعاوي. دق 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 مع الشيبي. خلينا نعوف الاه نعوف الونه، ايش معنى نعمة جديد تعادى جنة. خلينا نعوف الاه نعوف الونه، ايش معنى العمة الجديدة تعادى جنة. خلينا نعوف الاه ونعوف العيب، ايش معنى العمة الجديدة تعادى النسيب. انا احبك حمودي حرفات الذيب، وانت العالج دلالي واصبحت الفان. مع شبي دق. ادبك بيدك ما اريدك ويشويك شلك بيه. الطول قامة والخصر بينوفة، والمثل الأحبها ما شفت لي شوفه. يقول الدبشة ما بيها نافولي مو خوش دبشة، يعني النوافلة، النوافلة يعني بسام ابو ضحى، يعني بسام ابو ضحى. يقول بلياك ما تحلى دبشة، يلا بسام ابو ضحى. الطول قامة والخصر بينوفة، والمثل الأحبها ما شفت لي شوفه. لا هند لا وطفة وسرة ولا نوفة، لا هند لا وطفة وسرة ولا نوفة، مثل الأحب منالم هذا محمر. حي ابو صدام وحسين رحيهم مع الشيبي، يعني من احمد الجبوري الهشام ابو صدام. الله حيوه، الله حيوه ابو صدام. يابا الخديد الوارد تلبي كيسي، قولوا لابوها سلاحنا بكيسي. يابا الخديد الوارد تلبي كيسي، قولوا لابوها سلاحنا بكيسي. لنادي بصوته هم يطلع هم حسي، لنادي بصوته هم يطلع هم حسي، واللي قرب لها خلي كبده منثر، واللي قرب لها خلي كبده منثر. يعني ابو شهاب الغالي، يعني من ابو صدام الله حيهم، يعني مردودة من احمد جبور العيون ابو صدام. شباب المنخر، يعني حنش الغالي، الف مبروك، الف مبروك الله حيه. الضلع احمد جبور الله حيه ابن امي. دق حي الغالي ابو صدام. سهران الليل وما نام، معذبني يا ابن الحرام. سهران الليل وما نام، معذبني يا ابن الحرام. اكيد رئيس عرفان المنخر يوسف المتيوتي، يوسف بس الله حيوه. دق سهران الليل وما نام، معذبني وليد الحرام. اسمع. احمد على العين فوق الراس. دق قلبي حبه طويلة والحراق زناصينه، قلبي حبه طويلة والحراق زناصينه، ما يلا من سماها القيمة تجينه. حي ابو شجاع الغالي، يعني ابو شجاع، ابو شجاع يعني عبد الرحمن، ابو عبد الرحمن، ابو غيابه اخوي الكبير، ابو عبد الرحمن، ابو غيابه، ابو شجاع، ابو عبد الله، صقر ابو عبد الله، يعني صقر ابو عبد الله، يعني ابو شاهين، ابو شاهين، يعني ابو شمرة، ابو سمرة، ابو سمرة، يعني صوفي، يعني صوفي، يعني اخويا صوفي، اخويا صوفي، يعني ابو جود، ابو جود، ابو جود، يعني اخويا الكبير ابو عبد الرحمن، يعني اخويا الكبير ابو عبد الرحمن، يعني ابو شجاع، ابو شجاع، ابو شجاع، من ابو نمر الحضور الله يحييه العريس، يعني من ولد طلال العريس الله يحييه، من ولد طلال العريس الله يحييه، ابو شجاع الله يحييه. دق وين سمير؟ انا احبك واريدك ويشويك شلك بيه. دق سمير الله يحييه. وين سمير؟ دق اهل الغيرة والضمير وتحياتي والسمير. دق حيهم اهل الغيرة والضمير وتحياتي والسمير. دق يسوى وبقلبي منير وهو العالج دلالي. دق اسمع اسمر والزينو يغمز لي بعينه. دق ابو شجاع، يعني ابو شجاع، يعني ابو شاهين، يعني ابو شاهين. اسمع عين ابو شاهين، كلامي ما يصير اثنين وتحية لابو شاهين. دق كلامي ما يصير اثنين وتحية لابو شاهين. اسمع ارد اسالك هم من طين عالج نص ودلالي. دق يعني ابو نمر حيهم. يلا حميد عود عود اول الله حي ابو عبود. هلا هلا هلا. اي شفتك جحد تدرسينا دكتورة تريد تصيرين. اي شفتك جحد تدرسين دكتورة تريد تصيرين. لعقيدي يا نور العين وانت غالي عليا، اي نار وحماوة شفافك كاكاوة، اي وشم صديرك اي لا تقرب واعوة. هاي حلوة وأمورة هاي الدكتورة. حميد اسمع حلوة وأمورة هاي الدكتورة. اسمع حيهم والله صغيرة ورا الدلالي. دق هاي تحية وسلام. عباس بعوز، عباس بعوز، عباس بعوز، منور الحفلة، منور الحفلة. ملازم مهند، ملازم مهند، ملازم مهند، ملازم عدنان، ملازم عثمان، ملازم عثمان، يعني ابو سند، يعني ابو سند، يعني عثمان، ابو ذنون، نمر.